تعال اسمع لهذا الرجال، والله يبكي القاع، يقول لك بعد وفاة ابوي كسرتني، وفعلا الاب والام ما يتعوضون. خلاص اسمع الفيديو. تحس كسره؟ ماكو شيء يتعوض من الاب. وانت بهذا العمر هسه؟ ابد. ماسك اعصابه وما ابكي عليه. ابوي الله. تحس محتاجه؟ رب العالمين عادل، اذا يقول لي اخيرك تنطي عمرك لابوك وانت تموت وهو يرجع. قلت لك رب العالمين عادل، ما عنده هذا الخيار. شو يقول لي؟ يقول لي عمرك الباقي نص الك ونص لابوك. اقول له اقبل، النص الثاني اعيشه ويا ابوي لحظه ما افرق.